مع شركة فارماسي غتقدري تحققي الحلم ديالك. مع شركة فارماسي غتقدري ديري الدار. ملي كنقول الدار والطوموبيل كنقول على تجربتي انا في عالم التسويق الشبكي مع شركة فارماسي. كل وحده كتحلم انها دير دارها ودير طوموبيلتها وتحقق الحلم ديالها، ما عليها الا la marque ديال فارماسي. هاد الصالون كامل درتو من شركة فارماسي، من الخدمة ديالي، من العزيمة ديالي، من الارادة ديالي، من الاصرار ديالي، قدرت نوصل لهذا الشيء كامل اللي بغيت في عالم التسويق الشبكي. قدرت نحقق الحلم ديالي والقادم احلى مع فارماسي. لا حدود للاحلام الاخوات. حتى حاجة ما توقفك على الاحلام ديالك. كوني امراة وحققي الحلم ديالك. كتكون البداية صعيبة ولكن كتقدري تحققي الحلم ديالك بالخدمة وبالعزيمه وبالاراده. كتقدري توصلي لاي حاجة في الحياة ديالك. كنقول لكل امراة مغربية تجي تخدم على راسها وتحقق الاحلام ديالها. الخدمة راه كاينه، ما تحقريش راسك انك ما قارياش، ما تحقريش راسك انك تزوجتي صغيرة، ما تحقريش راسك انك ما عندكش فين تخدمي. تقدري تحققي الحلم ديالك والاحلام ديالك في عالم التسويق الشبكي مع شركة فارماسي. بديت الحلم ديالي الحمد لله في 2017 والحمد لله حققت الاحلام ديالي، ما بينهم الدار اللي كنت كنحلم بها، الطوموبيل، نقري وليداتي، نسافر، نخرج، وهذا الشيء قدرت نحققه. خدمي على راسك والحلم راه صحيح. شتي اي حاجة توقف في طريقك، وقعوا في طريقي بزاف ديال المشاكل ديال الصعوبات ولكن تحديتهم ولحد الان وصلت داكشي اللي بغيت. كوني بحالي، حققي الاحلام ديالك وكوني امراة عيشي حتى انت هاد الاحلام كاملة كما انا كنعيشها. البداية صعيبة ولكن النهاية زوينة.